مدرسين ذهبوا رحلة في الطائرة. أهلا وسهلا، نود إعلام المسافرين على متن هذه الطائرة أنه تم صنعها من قبل تلاميذكم. نتمنى لكم رحلة سعيدة. لا! سنموت! سنموت! يا إلهي يا إلهي، ستقع بنا هذه الطائرة. لماذا أنت هادئ هكذا في مكانك؟ لما؟ لأنهم تلاميذنا. نعم، لقد درسناهم وتعبنا معهم، أمضينا سنوات ونحن نساعدهم حتى يسلكوا طريقهم نحو النجاح. كيف لا أكون هادئ وأنا أعلم أن تلاميذنا هم من صنعوا هذه الطائرة؟ ولكن هل أنت متأكد أنك درستهم جيدا؟ إنهم تلاميذنا. من إذا الطيارة بتطير أصلا.